مو متعور بهذه اللعبة. اللي كذاب يمثل، قاعد يمثل. رجلي انا، رجلي انا، رجلي انا، رجلي. اوه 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 اوه. صار من ايدي الجلعة. رفعت وضم صوتي وعش مو زينة تربيتي، هذا الآن سويته ما قد يوم بجيته، بجيت بخاطره وكل الناس نسيته. هذا اللي سويته ما قد تحتاج إلى وياي وبصورك من هواي، بس ما ينسى بوساتي طابح الطمع بحصاي، ما محتاج إلى وياي بصورك من هواي، بس ما ينسى عناوي طابح حصاي. أمانة وهاي وصولة صغر بعيوني كله، ما اريد انتهت وياك، لا ثوبي وشخصيتي، لا ثوبي وشخصيتي. تعال ولا يجي. على خبز ما اشتريت خبز جاهز، لا جبت طحين ودرت عليه مي وقعدت بالشمس ربع ساعة صار خبز. كذب كله كذب، بس هو صدق صدق. حبايب ترى هذا الحار كله سبب محمد عبد الجبار المطرب، لان هو قال لحبيبته، قال اذا تطلع شمس كون انت بالبيت، فحبيبتي عاندته طلعت هاي الشمس، شوفوها حبيبه عبد الجبار. يعني والله العظيم بس الله يساعد اهل البصرة، الله يساعد، بس هاي يقولها. يعني رسميا انت تحس بناس على بعد 600 كيلو متر وانت بمكانك، رسميا انت تحس بمعاناتهم. تمام؟ ويقول لك الكهرباء عندهم مو زينة، على اساس انا عندنا خطير خبط جوكر، هم مو زينة، بس عمي البصرة كارثة، والله العظيم كارثة، ما مصدر مال الشمس عبالك، خذ عليه. هي هم تسمي وش ما يصير، تمشي والله ما عندي. خاف واحد يقعد الصبح يريد شوية ايجابية يسمع هالاغنية ويتفلق بوجهي. يابا هسه انت ما رايد تجي، خلينا نكذب هالخلق. هو ما رايد يجي، خلينا نكذب هالخلق. ليش خليني نكذب؟ ما ادري هاي مال رائد لا سوينا سالفة صمون. هذا ابو بالحقيقة، ابو بالحقيقة سوى ضربهم طلقات والله خبرني الولد هذا. هسه عارف. حقيقة ويباوع بالتليفون. قشعر مو جول. قلت قشعر مو جول. قل له اقعد اقعد، قل له اقعد. اخ بتطوع. طيح حظك. انا كل ما نويت انساك جا واحد كلبي من كلب وذكرني بيه، مو نسينا عين تذكرني على وديك تذكرني بيه. والله العظيم ما ضايج، لأنه صار ظهري هيجي ورجع علي، لأنه بالأخير قدر، يعني أقعد أقول الحمد لله أشكر، بس ضايج لأنه بعد ما أقدر أروح أتمرن، يعني كلش مذكور من هاي السالفة، لأنه هذيك المرة من صار ظليت أكثر من 3 أشهر إنه لا تمرين لا هاي، ويعيقني بالشغل، وهسه ما يخالف يعيقني بالشغل ما عندي مشكلة، بس مذكور على التمرين. يعني هو صار متنفس الوحيد انه انا اروح شويه اتمرن اغير جو بالتمرين هيك، انقطع هذا المتنفس. ان شاء الله ما يطول.